رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع وما فيهن وما بينهن وما فوقهن وما تحتهن وهو رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله. سمع الله لمن حمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. واستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله سبحان الله سبحان الله. يا من له الدنيا والآخرة ارحم من ليس له الدنيا والآخرة. سمع الله لمن حمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. واستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي قلبي محجوب ونفسي معيوب وعقلي مغلوب وهواي غالب وطاعتي قليل ومعصيتي كثير ولساني مقر بذنوب فكيف حيلتي يا ستار العيوب ويا علام الغيوب ويا غفار الذنوب ويا كاشف الكروب اغفر ذنوبي كلها بحرمة محمد وآل محمد. يا غفار يا غفار يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على
وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد محمد وعجل الفرج. بسم الله الرحمن الرحيم. يا من أرجوه لكل خير وآمن سخطه عند كل شر. يا من يعطي الكثير بالقليل. يا من يعطي من سأله. يا من يعطي من لم يسأله ومن لم يعرف. تحننا منه ورحمة أعطني بمسألتي إياك جميع خير الدنيا وجميع خير الآخرة، واصرف عني بمسألتي إياك جميع شر الدنيا وشر الآخرة، فإنه غير منقوص ما أعطيت، وزدني من فضلك يا كريم يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا النعماء والجود، يا ذا المن والطول. حرم شيبتي على النار